تعرف ان انا اقدر انقل اي حاجه من مكان لمكان؟ ازاي بقى؟ قول لي. هوريك ازاي. بص ده مثال بسيط جدا. ده حرف البي على كارت رقم 8، اول حرف من اسمي بومبو. تمام. هاتني الكارت ده كده اهو جميل. كده. استنى حلو. ركز بقى. هجيبها خليه هنا حلو. معايا هنا. ده واحد ظهره لونه ايه؟ احمر، هخليه كده فوق. ومعايا واحد تاني بس ظهره لونه ايه؟ ازرق. ازرق. ركز، هحط الاثنين بس مش بعيد عن بعض، قصدي مش تمام. قريب عن بعض، بعيد عن بعض. حلو. وهعد 1 2 3. بص تلاقيهم اتنقلوا. ازاي عملت كده؟ استنى استنى استنى، مفيش حاجه ورا على طب فكره. افتح لي كده الكارت بعد اذنك. فاكر انه افتح لي الكارت. متغير؟ بعد لا إذنك. هو نفس الكارت بعد اذنك افتحه بس. اهو. طب ازاي ده؟ ازاي ده؟ نفس الكارت بنفس اليوم ده كل حاجه. طب انا عايز اروح. نقول لا خلينا اروح انت تروح اروح. تروح خلينا بقى. اروح اروح. ده مثال بسيط كده، بس انا هعمل حاجه اكبر من كده.